يمسجن أتخلتي سلام طعنا هبل يزخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زينات تحيز غريبة لخون مكتتالكم عديمة فلماو بيت مخري تأمت شامناي هصوص قبائي أب كتما مقالي سالت اللهم عبالات بعل حادرة بورد تأمت الرشمونتا كل تشحن عصرت شمونتا آمت مرت أبزك كايدو أخيبا شامناي هصوص قبائي بيت مخري تأمت نخكايد موسان السعيبويو ات بيت مخري أب كتما مقالي أب الدارش حاولت سماعتات قبائي ومكياد جمير زلهم لومن صباحن أبز سالت هصوص قبائي السناداء كوميتي صبصاب مغرب مرصا زغودلو امرارحا متكا مرأي صبصاب فصاصما تلمن ماخل انفستمنتن مغبار سناين تمت محياش ممسرت صحفن كالوتن زعباتات كرأي تثبيت يجبر بيرو تمرت تግራይ مس جراند ماستر دو جين كيم بمتحببار عين سوران تمهارو تتقمت زغبر كوعت ماي اب بيت تمرت اداري عين سوران مقله ጥሪ 16 ዓመተ ምህረት ስነ ስርዓት ምረአ ከም ዝተገበረ ተሓቢሮም ምክትል ሓላፊ ቢሮ ትምርት ትግራይ አይተ ገብረ ዮሐንስ ፍሳ ግራንድ ማስተር ዶ ጂን ኪም ናይቲ ቤት ትምርት ጸገም ዝስተማይ ንምፍታሕ ب1.8 مليون بر 8 متر ጥልቀት ኳዕት ማይ በመስርሑ ክምስገን ይግባይሎም ርዕሰ መምህር ቤት ትምርት አዳራ አይነ ስውራን መቀለ መምህር ሉላይ ይሁተካ ኣብቲ ስነ ስርዓት ምረአ ከም ዝበልዎ እቲ ኳዕት ማይ ንተምሃሮ ቤት ትምርት ጸገም ማይ ሙሉ በሙሉ ካብ ምፍታሕ ብተወሳኺ ነቲ ከባቢውን ክሽፍን ዝኽእል ኢሎም ቤት ትምርት አዳራ አይነ ስውራን መቀለ ቅድሚ 34 ዓመታት ዝተመስረተ እኳ እንትኾነ ዝግባእ ሓገዝ ዘይተገበረሉ ከም ዝኾነውን ተገሊጹ أب كتمان دابا قنا ب24 مليون بجت استانس بحيل صحي زسرح بروجكت قرب مستماي تزازيمهم بيرو ماين انرجين كم زحبرو ب24 مليون بر بجت نلعلي شمونتش حزبي تتقام زقبر أب كتمان دابا قنا كهنصو صنح بحيل صحي زسرح بروجكت قرب مستماي هنصوتو تزازيمو رخكب تفصيمهم زي بروجكت أب كتمان دابا قنا نبركز زبولو عماوت صنح ጸገም ጽሩይ መስተማይ ከቃለል ዝኽእል ፕሮጀክት መስተማይ ከም ዝኾነ እውን ተሓቢሮም እቲ ፕሮጀክት በመተሕባር ቢሮ ማይን ኢነርጂን ክልል ትግራይን ትካል ዓለም ለኸ መድሕን ህፃናትን ህንጸቱ ከም ዝተዛዘመ ተገሊጹ أب ورداح فروم لعلي حدشحن حدميتن هكتار مريت بمسنو لملمع يسرح كم زلو زفر قطباو لمعات تاوردا قليسون كإلا مسنو ورداح فروم ايتا هاي لسلاسي وهالاشت اب تاوردا كلمع كابستس حزل لعلي حدشحن حدميتن هكتار مريت ات حدش هكتار مريت بأحملتن قومت تغلطاتن كم زلمع قليسون اب توردا اب تابيا لعلاي مقاريات امري كإلا مسنو ويزرو هيلن برهان بقدن كم طابيا كبابي 95 مئتاو بقومتا تكلتن ترمرن احملتن زلمع كوينو ابا حرستوت غنا مزنقع نيرو يلن اب لمعات مسنو زنطفو زلو حرستوت لعلاي مغاريا صمري وحسنا مغبين مرغاز جمرو لمعات مسنو كم زقصلولن اب قرب زرن قرب ندادن كالوتن التاوتات زلو حصرتات ات ممحدار كفتحلهم حاتيتهم كبل حبريتان ركبن وردا حفروم يقلص محبر قطباو طلبات حزبي نمملا محاور منغستي سلطونن فتحاون اغلغلوت كبي غبا كبلو ابالات بيت مخري وردا حسا غليصوم اتوم ابالات بيت مخري نزيز غلصو رابعي زبن مبل 43 سرع غباء بيت مخري تاوردا افصاصما مدبات 6 اورح 2018 عام تمرت ابزغمغم لوانيم محراري وردا حسا ايت موزي دببه بحزبن ممحدارن توردا زوصه كبابياو سريت صره بخنت حزب تقبلو تغبراو ناغبرو كوانت خونه مليو كتغبر ابالات بيت مخري حلافنتهم كفصمو يغبايلوم ابالات بيت مخري تاوردا عقن زيبلو دغس اب كلن طابياتات كترف كاب لعلي حساب تحتي تواديدوم كم زسرحو ارغاغيصوم
ነቲ ዝወፀ ከባቢያዊ ስሪት ዝጥሕሱ ወገናት እውን ተሓተትን ምግባር ክስራሕ ኢሎም ከም ሓበሬታ ንርክብን ወረዳ ሕሳ زخبركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا محصرت زيناتات زيوم نيروم سلت مكتالكم امسكينه حزين اب مسارح تياتهم تخفليخ ملسوكم سلام